خفيفة روحي وجسمي مذقل بالذكريات وبالمكان وفي الربيع أكون خاطرة لسائحة ستكتب في بطاقات البريق على يسار المسرح المهجور سوسنة وشخص غامض وعلى اليمين مدينة عصرية وأنا أنا لا شيء آخر واحد من أهل هذا السهل في عيد الشعير أزور أطلال البهية إثل وشم في الهوية لا تبددها الرياح ولا تؤبدها وفي عيد القروم أعب كأساً من نبيذ الباعة المتجولين خفيفة روحي وجسمي مذقل بالذكريات وبالمكان وفي الربيع وفي الربيع أكون خاطرة لسائحة ستكتب في بطاقات البريق على يسار المسرح المهجور سوسنة وشخص غامض وعلى اليمين مدينة عصرية وأنا أنا لا شيء آخر لست من أتباع روما الساهرين على دروب الملح لكني أسدد نسبة مئوية من ملح كبزي مرغما وأقول التاريخ زين شاحناتك للعبيد وبالملوك الصاغرين ومر لا أحد يقول الآن لا وأنا أنا لا شيء آخر واحد من أهل هذا الليل أحلم بالصعود على حصاني فوق فوق لأتبع الينبوع خلف التل واصمد يا حصاني لم نعد في الريح مختلفين أنت فطوتي وأنا خيالك فانتصب ألفا وسك البرق حك بحافر الشهوات أوعية الصدى واصعد تججدد وانتصب ألفا توتر يا حصاني وانتصب ألفا ولا تسقط عن السفح الأخير كراية مهجورة في الأبجدية لم نعد في الريح مختلفين أنت تعلتي وأنا مجازك خارج الركب المروض كالمصار فاندفع فاندفع واحفر زماني في مكاني فالمكان هو الطريق ولا طريق على الطريق سواك تنتعل الرياح أضئ نجوماً في السرابي أضئ غيوماً في الغيابي وكن أخي ودليل برقي يا حصاني لا تموت قبلي ولا بعدي على السفح الأخير ولا معي حدّق إلى سيارة الإسعاف والموتى لعلي لم أزل حياً سأحلم لا لأصلح أي معنى خارجي بل كي أرمم داخل المهزور من أثر الجفاف العطفي حفظت قلبي كله عن ظهر قلب لم يعد متطفلاً ومدللاً تكفيه حبة أسبرين لكي يلين ويستكيه كأنه جار الغريب ولست قوع هوائه ونسائه فالقلب يصدأ كالحديد فلا يئن ولا يحن ولا يجن بأول المطر الإباحي الحليل ولا يرن كعش بئاب من الجفاف كأن قلبي زاهد أو زائد عني كحرف الكاف في التشبيه حين يجف ماء القلب تزداد الجماليات تجريداً وتدثر العواطف بالمعاطف والبكارة بالمهارة كلما يمنت وجهي شطر أول الأغنيات رأيت آثار القطاط على الكلام ولم أكن ولداً سعيداً كي أقول الأمس أجمل دائماً لكن للذكرى يدين خفيفتين تهيجان الأرض بالأمة وللذكرى روائح زهرة ليلية تبكي وتوقظ في دم المنفي حاجته إلى الإنشاد كوني مرتقى الشجني أجد زمني ولست بحاجة إلا لخفقة نورس لأتابع السفن القديمة كم من الوقت انقضى منذ اكتشفنا التوهمين الوقت والموت المرادف للحياة ولم نزل نحياه كأن الموت يخطئنا فنحن القادرين على التذكر هادرون على التحرر سائرون على خطاق الكائش الخضراء من زمن إلى زمن هباء كامل التكوين يكسرني الغياب كجرة الماء الصغيرة نام أنكيد ولم ينهض جناحي نام ملتفا بحفنة ريشه الطيني آلهتي جمال الريح جماد الريح في أرض الخيار زراعي اليمنى عصا قشبية والقلب مهجور كبئر جف فيها الماء فاتسع الصدى الوحشي أنكيد خيالي لم يعد يكفي لأقبل رحلتي لابد لي من قوة ليكون حلمي واقعياً هاتي أسلحتي ألمعها بملح الدمع هاتي الدمع أنكيد ليبتل ميت فينا الحي ما أنا من ينام الآن أنكيد أنا أمانت آلهتي كقبض الريح فانهض بي بكامل طيشك البشري واحلم بالمساواة القليلة بين آلهة السماء وبيننا نحن الذين نعمر الأرض الجميلة بين دجلة والفرات ونحفظ الأسماء كيف مللتني يا صاحبي وخذلتني ما نفع حكمتنا بدون فتوة ما نفع حكمتنا على باب المتاه خذلتني يا صاحبي فقتلتني وعلي وحدي أن أرى وحدي مصاقرنا ووحدي أحمل الدنيا على كتفي ثوراً هائجاً وحدي أفتش شارد الخطوات عن أبديتي لا بد لي من حل هذا اللبز أنكيد سأحمل عنك عمرك ما استطاعت وما استطاعت قوتي وإرادتي أن تحملاك فمن أنا وحدي عباء كامل التكوين من حولي ولكني سأسند ظلك العاري على شجر نخيل فأين ظلك؟ أين ظلك بعد من كسرت جذوعك؟ كمة الإنسان هاوية ترجمة نانسي قنقر